السلام عليكم ورحمة الله. فصل الصيف دخل وكي نقولوا فصل الصيف نقولوا العرق. جبت لكم وصفة قديمة للعرق وخاصة منطقة الإبطين. العرق ومشاكله. هو ربي سبحانه وتعالى جعل الإنسان يتعرق، يعني خروج سوائل من الجسم، والهدف من ترطيب للبشرة والجسم باش يعادل الحرارة، وجسم الإنسان ما يتأثرش منها. انا شخصيا استعمل هذا الوصفات من سنوات، ما راحش تشمي رائحة العرق نهائيا ان شاء الله. راح تودعي رائحة العرق عفوا. الناس اللي اول مرة تشوف قناتي ما تنسونيش بالابوني وتفعيل الجرس واللايك لايك لايك يا البنات. قبل ما نبداو ما تنسوش تصلوا وتسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. الوصفة اللي جبتها لكم راهي مزيل عرق طبيعي وبواحد الرائحة ما شاء الله يا البنات. تابعوا معايا من الأول للأخير وما تندموش، وما تنسوش تشجعوني فضلا منكم. نبداو على بركة الله. نسمو بسم الله. وش عندنا هنا في المكونات؟ راح نبداو. عندنا هنا 3 مكونات فقط. المكون الأول اللي هو المايزينا نشا الذرة، وهنا عندنا بيكربونات، وهنا عندنا هنا نورمالمون تجيبوا خواتاتي زيت جوز الهند. اذا ما عندكش هي المفروض زيت جوز الهند، اذا ما عندكش استعملي هذا الزيوت، يا اما زيت النعناع اللي هو هذا، يا اما زيت جونسون هذاك تاع الاطفال. خيري واحد، عندهم نفس المفعول، خيري واحد فيه. انا اخترت زيت جونسون. واش راح ندير خواتاتي؟ راح نبداو بسم الله. ناخذ ملعقه هكذا، راح ناخذ ملعقه، نحط ملعقه من نشا الذره اللي هي المايزينا هكذا خواتاتي، ملعقه بومبي معمره، وربع ملعقه من البيكربونات، بيكربونات الصوديوم هكذا، ربع الملعقه هكذا. نخلط هاد المكونات الجافه هكذا. هاد المكونات هذه راهي روعه يا البنات، استعملوها وجربوها ورجعوا لي بالخبر. راح نخلط هاد المكونات، ندمجهم بالزيت. راح نخلط ونشوف، نضيف بالعقل ونشوف حتى نتحصل على خليط متجانس مثل الكريمه، يكون كريمي وشاد روحه في نفس الوقت. ولا تحبوا كيما قلت لكم تديروا زيت النعناع، انتم حرين. المهم من الاحسن قلت لكم هو زيت جوز الهند هكذا. نضيف الزيت ونخلط المكونات حتى نتحصل على عجينه. راح نضيف القليل هكذا، ونخلط حتى نتحصل على هذيك وكأنه مزيج كريمي. راح تشوفوا معايا هكذا خواتاتي، هذا هو القوام اللي لازم تحصلوا عليه، قوام كريمي هكذا. راح يعطيكم المايزينا هذه، راح تعطيكم تمد لكم حتى البياض للإبيطين. راح تجيبي قارورة مثل هذه وتعمري فيها هذا الخليط هذا وتحتفظي به في الثلاجة. وكل ما تدوشي اختي وتغسلي منطقة الإبيطين لازم تغسليها مليح مليح بالصابون، مش الماء فقط، لازم تستعملي ثاني الصابون. تنقي المنطقة مليح مليح، ومن بعد ما تكملي الدوش تاعك تستعملي هذه الوصفة، ديريها كيما هاك. راح تشرب هذيك منطقة الإبيطين مباشرة، وراح تحصلي على واحد الرائحة روعة يا البنات. جربوها ما راكمش رايحين تندموا عليه. مكونات بسيطة وموجودة يعني متوفرة. هكذا راح تحتفظي بها هذه الكمية المتبقية، راح تحتفظي بها في الثلاجة، وكل ما تدوشي كل ما تخرجي من الدوش تستعملي هذا الوصفة هذه اللي مديتها لك.
راح تحصلي على واحد النتائج روعه روعه يا البنات. ما راكمش رايحين تستغناو عليها كامل هذه الوصفه هذه. واش نقول لكم خواتاتي اخواتي، ما تبخلونيش كما انا مانيش نبخل فيكم دائما. ما تخسروا والو خواتاتي اذا اشتركتوا في القناه وفعلتوا الجرس، وما تنسونيش باللايك. نتمنى نكون فدتكم وتجربوا الوصفات لانها رائعه وتهنيكم من هذا المشكل باذن الله نهائي. راح تفرحي بالنتيجه ان شاء الله. وكما قلت لكم المكونات موجوده في كل بيت. مع السلامه في فيديو قادم ان شاء الله.